صن لسانك، فإن اللسان باب الخير ومفتاح الشر. كلمة واحدة قد ترفعك في أعين الناس، وأخرى قد تسقطك في قعر المذلة. نعم، هو لسانك لا عظم فيه، لكنه قد يقتل. كم من كلمة قيلت في لحظة غضب حرقت قلبا، كسرت خاطرا، وخلفت ندما طويلا. وكم من إنسان نجى بصمته وتمنى لو أنه لم يتكلم قط. كلماتك سهام، إما تصيب بها حقا فتؤجر، أو تخطئ بها فتؤثم. فلا تطلق لسانك في أعراض الناس، ولا تجعله وسيلة للشتم أو الكذب أو الغيبة. قل خيرا أو اصمت. الكلمة مسؤولية وأمانة، إما ترضي بها ربك أو تهلك بها نفسك. والكلمة الطيبة صدقة، فاجعل لسانك سبيلا للخير لا للخراب. صن لسانك، فإن صلح صلح الجسد، وإن فسد فسد الكل. اختر كلماتك، فأنت تملكها ما دامت في صدرك، فإذا خرجت أصبحت أسيرا لها، وتسأل عنها يوم القيامة. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فصن لسانك، ففي الصمت حكمة، وفي الكلام فتنة. والسلام.